المهاجم فراس شوات. بالنسبة لتشكيلة منتخب الخضر في مباراة اليوم في المرمى لأول مرة ألكسندر روجيه 3 لاعبين في المنتخب التونسي لعبوا المباراة الأخيرة حاضرين في تشكيلة اليوم، وثلاثة كذلك من الجزائر. من الجانب التونسي سيام بن يوسف، الفرجاني السيسي ونعيم السليتي. قبل هذا كرة مرفوعة والمحاولة الهجومية للمنتخب التونسي ملعوبة، تصويبة كانت قوية بعد إصابة فيكتور لكحل، يعني ما عندوش الحظ فيكتور لكحل في أول مباراة مع المنتخب الجزائري. ألكسندر أوكيجا، كرة من نعيم سليتي يلعب الكرة، يرفع على مستوى القائم الأول، لكن التصويبة الرأسية من سيام بن يوسف. كرة تعود مرة أخرى لدفاع المنتخب التونسي من جانب ياسين مرياح. فرجاني السيسي يلعب بالنار، وكرة في ركلة مرمى، لعب بالنار فرجاني السيسي مع ياسين مرياح في الكرة الأخيرة ولم يستغلها بغداد بنجاح. كرة لمسة من جانب فاروق بن مصطفى، يلعب كرة طويلة تعود مرة أخرى من جانب المنتخب الجزائري. هذه كرة بغداد، تدخل من الحارس فاروق بن مصطفى من جانب رياض محرز في الكرة الأخيرة. يلعب كرة والتصويبة الراسية ممتازة كانت من عيسى ماندي. جالتا السراي التركي في المحاولة الأخيرة يطلب مواصلة اللعب، وهذه كرة محاولة جول خطيرة. المحاولة والهجمة للمنتخب الجزائري من جانب رياض محرز. ملا كرة رياض محرز، كرة والتلاعب بدفاع المنتخب التونسي. رياض مع أسامة الحدادي صوب كرة لم تكن بعيدة على القائم الأيمن لفاروق بن مصطفى. لمسة الوانتو ناجحة مع سعيد بالرحمة ورياض محرز اللي ما يرحمش في هذه المنطقة في الباكس، يصوب ولمسة إمكانية لدخول يوسف المساكني. النمس ذكريات مع المنتخب الجزائري بالنسبة ليوسف المساكني، وتحية من الجماهير الجزائرية. أكيد المساكني هدف 2013 لا يزال في البال في مرمى رايس المبولحي، وهذه كرة من بغداد تضيع على المنتخب الجزائري. كانت كرة من بين عيسى ماندي وبغداد بنجاح على الكرة الأخيرة، وبغداد هو اللي صوب في الأخير. كانت خفيفة سهلة لفاروق على الكرة الثابتة الركنيات الخطيرة. هذه المباراة الدولية الودية بين الشقيقين الجارين الجزائري والتونسي. هذه كرة ملعوبة من جانب بغداد محبوب البلاد. ماذا يفعل؟ لمسة بالكعب ممتازة، كرة ملعوبة. فاروق يتدخل، فاروق بن مصطفى يغلق الزاوية. رياض محرز، كرة تعود ركلة مرمى. ماذا فعل بغداد بياسين مرياح؟ يهرب بغداد، ثم لمسة ممتازة لاسيس بالكعب لرياض محرز والتغطية بعد ما هربت الكرة على رياض محرز، وتمر هذه الكرة والهجمة تضيع على هجوم المنتخب الجزائري. بنجاح ملك هذه المنطقة، منطقة الجزاء. ذكر نهائيات كأس أفريقيا كان 2019 هذا دخول الرايس المبولحي في 90 زائد 3، و2017 هدف في مرمى الزيمبابوي. هذه الكرة ملعوبة تعود، هجمة المنتخب التونسي من دراجر، يرفع الكرة. كانت على مستوى الاستلام ممتازة من سيف الخاوي، والتوزيعة بالمليمتر من جانب محمد دراجر في الكرة والعملية الأخيرة. لمسة من يوسف المساكني، الصنعة موجودة، لاسيست يعني لا تحتاج مني لتعليق. كرة المساكني لدراجر في أول لمسة في المباراة، وين يخرج من مناطق الاستلام هذه الكرة وبناء الهجمة. بغداد يلعب كرة مع بالرحمة بغداد يزفر ضده حكم المباراة سمير كزاز. لا وجود للبيلانتي في تقدير الحكم المغربي. بغداد بنجاح في بداية الهجمة، بغداد في نهاية الاتاك، بغداد بنجاح. هذه الكرة
لو ممكن مخرج المباراة يعيد، يعني كان هناك تاكلينج من فرجاني ساسي، لكن هل تعمد بغداد بونجاح السقوط أم لا؟ هل تعمد السقوط أم لا؟ ممكن من خلف المرمى من زاوية أخرى، من هنا تكون أوضح. هناك بينالتي أم لا؟ كرة بين ساقين مرياح، مهارات فنيات كبيرة. أعتقد أنه ركلة الجزاء صعبة بكل حيادية. ملا كرة ملا عظمة ترجع مرة أخرى في وسط الميدان من جديد، تعود جزائرية. كرة في ذات اللحظة يعني الحكم الدولي المغربي سمير كزاز على نهاية هذا الشوط الأول بالتعادل 0-0 في هذه المباراة الدولية الودية بين المنتخبين الجزائري والتونسي هنا في مدينة البليدة، في مدينة وعاصمة الورود. الودية بين المنتخبين العربيين الشقيقين الجارين الجزائري والتونسي. شوط أول انتهى بتعادل الأصفار. حكم المباراة المغربي سمير كزاز. كرة تعود ليوسف المساكني المسخاوي إلى جهة اليسار. أسامة الحدادي. ينطلق المنتخب التونسي بالهجوم في فترة ثانية، مقطوعة من جانب فرجاني ساسي. الفر في وسط الميدان يعطي كرة، يمر يمشي يوسف المساكني خاوي، يعكس الهجمة 3-3 تصويبة والكرة خطيرة. المنتخب التونسي يظهر بوجه آخر في الفترة الثانية، الوجه الهجومي بمحاولة أولى. حدادي شواد 0-0. كرة من تايدر هو اللي ينفذ الكرة، يلعب الكرة بغداد بونجاح. هذا هو بغداد، كاد يفعلها، كاد يحطها بالراس. بغداد بونجاح سجل عديد الاهداف في مرمى فاروق بن مصطفى، بل هي علاقة أخوة وعلاقة قرابة عائلية، علاقة مصاهرة كذلك. نعيم السليتي متزوج بجزائرية، سيام بن يوسف والدته جزائرية، وفراس شوات. شوات يذيع كرة المباراة، كرة الهدف الأول بعد خطأ من جانب الدفاع الجزائري. فراس يضيع الكرة راس كان مع الحارس ألكسندر أوكيتشا. هذه الكرة من يوسف عطال على مستوى إعادة الكرة للحارس أوكيتشا. ملا خطأ في الرولانس في إعادة الكرة إلى فراس شوات. وشوات شوط أول هجومي بالأساس للجزائر، دفاعي تونسي. شوط ثاني تقلبت المعطيات، وهذا يوسف يوسف يمر، يوسف يطالب بالمخالفة وبالبيلانتي. وسمير الكزاز يطلب اللاعب فنيات كبيرة أمام 3 مدافعين. يوسف المساكني، هذه كرة خطيرة. جول لا فرصة أخرى تضيع على بغداد بونجاح لما كان مخرج المباراة بصدد إعادة كرة يوسف المساكني. بغداد بونجاح يهرب في ظهر سيام بن يوسف. كرة للهدف الأول للجزائر، كرة خطيرة، فرصة أخرى حقيقية. 9 للجزائر، 5 لتونس، و7 تعادل. 21 مباراة رسمية. وهذه كرة من علي معلول يحط كرة على الساق اليمين، يصوب لكن يتباطأ في دفاعات المنتخب الجزائري. ثغط وأغلاط، يعني أخطاء كبيرة في دفاعات المنتخب الجزائري في هذا الشوط الثاني. وهذه كرة رأسية. المنتخب التونسي في المستوى الأول، المنتخب الجزائري في المستوى الثاني. وهذه كرة من يوسف عطال. قبل هذا عطال يلعب كرة محرز وبينالتي، ضربة جزاء للمنتخب الجزائري. رياض محرز، العرقلة من مرياح، ومحرز بذكاء بدهاء بفطنة كبيرة. محرز يتحصل على البيلانتي في 69 دقيقة لعب. منعرج جديد في هذه الودية، منعرج آخر في هذه المباراة. رياض محرز والعرقلة موجودة العرقلة من ياسين مرياح. ممكن من هنا الصورة لياسين مرياح والتدخل أمام رياض محرز. كان هناك لمس، هو اللمس في منطقة الجزاء، يعني إن كان خفيف. بغداد محبوب البلاد، بغداد بونجاح
بغداد فاروق بغداد جول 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 بغداد بونجاح 1-0 يعطي التقدم للمنتخب الجزائري امام المنتخب الوطني التونسي. هدف بغداد بونجاح من ركلة جزاء. تحية الجنرال، تحية العقيد بغداد بونجاح للجماهير الجزائرية الحاضرة بوفائها الدائم لمنتخب الخضر لمحاربي الصحراء في ملعب مصطفى تشاكر بالبليدة. 1-0 للجزائر امام المنتخب التونسي في اجواء مميزة، اجواء رائعة، اجواء مجنونة وهستيرية، وركلة جزاء على طريقة بغداد بونجاح في المرمى في الجول. بغداد شوات يتيح شوات يطلب اللاعب كزاز، ترجع الكرة منتخب الجزائري ممتازة من بغداد بونجاح، يهرب بغداد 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 بونجاح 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 بغداد بغداد بغداد. تلعبت في الجزائر كانت ودية يوم 12 نوفمبر 2011 وهذه فرصة بغداد بونجاح. بغداد اليوم أقلق كثيرا سيام بن يوسف وياسين مرياح، وكرة من اليسار توزيعة قوية كانت الكرة بعيدة. التنفيذ من علي معلول، يلعب الكرة على القائم الثاني، ما زالت الهجمة عزوني، كرة بعيدة.